الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا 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 إذ يرون العذاب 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 أن القوة لله جميعا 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 وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب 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 عذاب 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 شديد العذاب شديد العذاب شديد العذاب شديد العذاب شديد العذاب وأن الله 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 شديد العذاب
وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب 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 أن القوة لله جميعا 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 وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد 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 واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا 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 والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار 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 أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار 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 والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا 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 فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا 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 فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا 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 عذابا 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 شديدا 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 فلنذيقن الذين كفروا فلنذيقن الذين كفروا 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 عذابا شديدا كفروا عذابا شديدا كفروا عذابا شديدا كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا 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 فلنذيقن الذين كفروا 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 عذابا شديدا عذابا شديدا عذابا شديدا عذابا شديدا عذابا شديدا عذابا شديدا فلنذيقن الذين كفروا فلنذيقن الذين كفروا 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 عذابا شديدا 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 فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المجرمين في عذاب جهنم إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. إن المجرمين في عذاب جهنم عذاب جهنم عذاب جهنم عذاب جهنم جهنم
جهنم جهنم عذاب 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 جهنم إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون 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 إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون بسم الله الرحمن الرحيم فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وإذا مرضت فهو يشفين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور